من راسك الاقتراح؟ آه. بجاه ربي. والله. باهي. معاوني حد. باهي. ترجع الاسبوع المغلق، اما باش تضمن انه التلامذه يضمنوا ال base نتاعهم، يوليو باهين في قرايتهم، ترجع les tests كيف ما قبل. يجيك الاستاذ على غفلة يقول لك مد ورقة وستيلو، اعمل زوز اسئله، يكتب لك زوز اسئلة وانت تجاوب عليهم. وبالطريقه هذه التلميذ يعود يراجع كل يوم à jour من غير ما يفلت حتى شيء، باش كي الاستاذ يقول له باش كي الاستاذ يساله سؤال يلقى روحه حاضر. التلميذ ذاك يتعود على القراية وكل شيء يراجعه في مخه، وحتى في ال période الامتحانات في ال semaine bloquée يلقى روحه حاضر من غير ما يقلق روحه باش يزيد يراجع، juste مراجعه خفيفة نتاع نسى حاجه، اما الباقي يلقاه حاضر.